ما رايك؟ هكا غتسوق في سوق بريس. تافه بين قوسين. وينك يا سي حامد؟ مشيت نزهت في روحي. ها، شنو رايك في الاناقة؟ ابك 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 يا ودي بالذين لا لا luxe de luxe. منين هذه خويا سحام؟ من marché ال gros يبيعوا فيها رباطي. شوف يا بابوشا، انا وقت كنت في عنفوان شبابي كانوا يسموني كازانوفا في الحومه. ايوا خويا، ايوا سي حمد هذه خويا بقداش؟ خليني نعرفك عاد انت بخي كي تخرج الدور من جيبك تقول لي داروا فيها عادة بتاع هدف. تافه، البلاهة في عائلتكم بلا حدود. صحيح انا قحاف بعد الشيء، لكن مش نقولها لك انا بصراحة اللازم لازم. صحيح ما بدلتش الطقم اللي عرست. عرست؟ كيتي صرت عرست؟ شوف يا بابوش، لا داعي لركوب البرداعي. شبيني عانس انا؟ زوجت من زميله تخدم معايا ومن بعد طلقتها، اعتبرته حادث شغل. كيتي كيتي، من واش بيني عمرك ما سمعت تحدث على العرس؟ انا بيدي ما فقتش بيه. مو مشيت نعدي في شهر العسل انا والزوج المسؤول. وين اخوي؟ في باب العسل في الكار تعاركنا، هي روحت لدار بوها وانا رجعت للكوري. وكرك وكرك. رجعت. يا بابوشا ارجوك اتوسل اليك، ماني خوك. لا لا اخوي ما تقطعش معايا. تبا بلا ما عادش مش تطلع انا مع الطهارة. ولد عليك اخوي دبر راسك، هو انا مستدعي بظرفه. ظرفة؟ العيب مش فيك يا بابوشا، العيب فيا انا حامد القصدغلي ex avant-centre في ال cheminots ومربي خيول قاعد مع واحد تافه كيفك انت. ايش بيكم يا جماعة؟ شنو اللي صار؟ خيا ولصق فيا جاي نطلع معاك لفوق للطهور وهو مش مستدعي. يخرج من حياتي، يخرج من حياتي. انا تمشي مع سي المنظر سيد الرجال. وين خويا تمشي معايا؟ لا يا بابا انا طالع انا والمدام ما نجمش. اخي انا والمدام شنو الفرق يا سي المنظر؟ نعم. نقصد من حيث المبدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اكسبريس سيري، أهلا بيك. وعليكم السلام. كيتي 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 يا حامد، هذا مش هو صاحبك ولا معه؟ فعلا انه الشيخ ابو لماعه اللي خلانا جونا لماعه. حمد خي يا اخي مش قلت انت خرجوه من بيروه مسلسل ولا شنو؟ شفته بأم عيني مش كذب روحي. كيتي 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 مالوش بيرجع؟ 13 سنة ما يقول عليه حد شيء. ودي كيفاش ما يقول عليه حد شيء؟ التهمة ثابتة، قلب عديد المواطنين، هذا ما يفكوش ربي من 50 سنة حبس. اصبر اصبر، قاعد قاعد كل واحد فلوسك تو تكبر. فعلا سيبو لمعة، ما تخافش ما تخافش، مانيش باش نضربو، باش نحكي معاه فقط. بالقاسم هذا كله بالقاسم. تفضل سي حمد، تحب؟ والله قلت ما دامك شرفت اكيد راك جبت لك الحسبة. اما حسبه؟ شنو ما حسبه؟ ما جبتكش للمكتب وبلا مرة طبعت لي في الوصل وقلت تهنى. يا سي احمد حامد اللي يجي في بالك. يا سي احمد فلوسك مشاو. مشاو؟ وين مشاو؟ مشاو خلوني وحدي ولا شكون بيا؟ معناها انساهم جملة من مخك. اش معناتها ننساهم؟ زوز كفوف كليتهم وانا صغير ننساهم. فما قانون في البلاد راهو وقضاءنا مستقل. قانون وقضاء مستقل. لو كان جاء القانون يحميك راني مانيش معاك هنا في القهوة. معناتها تخلت الداعي والدعداعي وركوب البرداعي. إذا نحن لها. ظهر فيها القاعدة فزدت. بالقاسم أعطيه مصروف. أيوه.